السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله سوف نحاول تركيب اللون البني الداكن. سوف أحتاج إلى نصف قارورة، ملون بني، ملون أصفر، ملون أسود. أول شيء نصب اللون البني المركز مع الماء في قارورة ونضيف بعض القطرات من اللون الأسود، ثم أقوم بعملية الخلط بفرشاة